Bonjour les amis. في هاد لا فيديو غنديرو تتمة ديال ليكزارسيس ولا السيري ديال ريغولاريزاسيون شارج اي برودوي. غنبداو بهاد ليكزارسيس نيميرو 6 اللي عطينا هنايا اللي غادي يدوي لينا صوف على لي شارج كونستاتي دافونس ولا الحالات اللي يقدروا يحطوا لينا فيهم شارج كونستاتي دافون. نبداو ليكزارسيس 1. لوبيراسيون 1 جالك فاكتور نيميرو مونطون ديالها مكيهمناش. D'un montant هو 4750 otage قالك enregistré le 25/12/2013 les marchandises concernant ne sont pas encore réceptionnées. لاحظوا معايا مزيان يا اخوان، السلعه باقا ما جاتش ولكن لا فاكتوره دوزناها في الكونطابيليتي، مهما دوزناها راه خلصناها. يعني بالنسبه لي انا خديت لا فاكتور خلص، يعني بالنسبه لي شريت شي حاجه وعطيت عليها التسبيق. يعني بالنسبه لي هذه حاله ديال شارج كونستاتي دافونس. عندنا غنشوفوا هنا هاد لي شارج كونستاتي دافونس كيفاش لي زيكريتور اللي غادي يكونوا عندنا. اول حاجه ديال ليكزارسيس نيميرو 6 عطينا جالك المارشانديز كونسيرنون نو سون با اونكور ريسبسيون، يعني السلعه باقا ما جاتش ولكن حنا خلصناها. بالنسبه لينا غادي تكون عندنا شارج كونستاتي دافون. شارج كونستاتي دافونس. العكس ديالها اش غادي يكونوا عندنا لي زاشا ديال المارشانديز اللي شريناها. كيبقاو لينا لي مونطون اللي غادي لاحظوا معايا مزيان اش قلنا ديرنييرمون على لي شارج كونستاتي دافونس دائما سون كونطابيليزي اور تاكس، يعني غناخذ المونطون اور تاكس اللي عطينا هنايا. عطينا 4750 غنحطو هنا 4750 هنا 4750، يعني هذه الحاله الاولى في الكام ملي كيكونوا عندنا شارج كونستاتي دافونس. نشوفوا لوبيراسيون الثانيه ديال فورنيتور دو بيرو. يعني اش غادي بلي فورنيتور دو بيرو، يعني هما السيلوات الوراق اي اليمون كنخدموا بها فوق البيرو. قالك نون ستوكي، يعني حنا من غادي نبغيو نشريو لي بابي لي سيلو هذيك واش غنستوكيهم؟ لا ما كنستوكيهم. قالك نون كونسومي، شرينا مثلا واحد لاصون ديال لي بابي لي فورنيتور دو بيرو حطيناهم، خرجنا على قبلهم فلوس وحطينا، ولكن ما غنكونسوميهم حتى العام الجاي. يعني هذيك لي فورنيتور دو بيرو راه اشترى ليهم راه عباره عن فلوس، يعني غادي يبقاو ليا حتى العام الجاي، يعني افونس غنسبقهم العام الجاي عاد غادي نكونسوميوهم. بالنسبه لي اش غادي يكونوا تما شارج كونستاتي دافونس، يعني حنا كنديروا الاحتمال ديالاش ديال لي زوبيراسيون اللي يقدروا يتحطوا لينا في الكونترول اكزامان ولا ناسيونال. شارج كونستاتي دافونس لا لاحظتو دائما ديبيتور افونس كونستاتي دافونس، والعكس ديالها اش غادي يكونوا عندنا اشا ديال فورنيتور دو بيرو نون ستوك كونت ديالها، يعني هادي 34 91 34 هادي لاشا ديال فورنيتور دو بيرو 61 25 صافي. سالينا مع هذا غنحطو لي فالور اللي عطينا هنا 500 وهنا 500 اللي عطينا هنا. بون حنا سالينا مع هاد لوبيراسيون. دابا اش عطاونا الوي؟ مازال اش قلنا على الوي ديرنييرمون قلنا فيه دو تيب، كاين الوي اللي كيكون عطينا فيه لي بيريود، وكاين الوي اللي كيكون كونسيرنو لاني اللي خدام فيه انا. اللي كيكون كونسيرنو لاني اللي خدام فيه كيكون ديت بالنسبه لونتربريز، اما الا كان عندنا في لي بيريود كيكون دائما افونس. خاطني غير نحدد واش شارج ولا برودوي عفوا. قالك الوي انييل يعني مده عام غنكريو دو مونطون شحال 48000 بيريود منين غادي يبدا الون من لو 1 10 2013 وغادي يسالي في لو 39 2014. قال لك بيي يعني شكون اللي كيخلص لك راه يعني هو الكليون، يعني بالنسبه ليه شارج كونستاتي دابون. علاش حنا غنشوفوا باش نفهموا اكثر غنرسموا واحد ليكزارسيس كونطابل ديالنا هنا. غادي يكري دو زاني انويل يعني مده عام. منين غادي يبدا عندنا هذيك راه غادي يبدا من لو 1 10 2013 يعني عفوا غادي يبدا عندنا من لو 1 مثلا باغ اكزومبل لو 1 10 2013 حتى لاش غادي يسالي عندنا هاد الفكره عنده لا دات دو فان، يعني غادي يسالي عندنا في لو 39 2014، يعني هيا غادي يسالي عندنا في لو 39 2014. يعني هنايا عندنا لاني 2013 وعندنا لاني 2014. يعني هنا في 2013 شحال غنكونسوميو من الموا؟
شحال غنخلصوا ليه من شهر؟ غنخلصوا ليه غير 3 موا. علاش؟ 10 11 12. ولكن شحال غنسبق ليه من شهر؟ شحال بقات لي على عام؟ بقى لي 9 شهور. يعني هاد 9 شهور بالنسبه لي انا هي الافونس، هو التسبيق اللي عطينا السيد على قبل هاد لابارتمون اللي كاين هنايا. باش نشوفوا المونطون شحال كرينا هاد لابارتمون اون جينيرال، كريناها بواحد لا فالور اللي هي 36,000. يعني هيا غادي نجيو ونشوفوا لي زيكريسور. يعني اول حاجه اللي نحطو هما لي زيكريسور بالنسبه ليا راه شارج كونستاتي دافونس، والعكس ديالها غادي يكونوا عندنا لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. شارج لوكاتيف. دابا كيبقى لينا لي فالور. كيفاش نحطو هاد لي فالور ولا نحسبو هادشي؟ سهله. يعني غادي ناخد المونطون بشحال كريناه 48,000. نجيو نحطو هنا نديرو لو مغاير 48,000 نقسمو على التوتال ديال لي موا من نهار بدينا حتى نهار نخرجو هي 12 فوا شحال غنسبقو ليهم من شهر؟ غنسبقو ليهم 9. يعني الا حسبنا هادشي كامل في الكالكيل غادي تعطينا 36,000. هنا 36,000. اش كتعني 36,000؟ هو التسبيق ديال هاد المده كامله ديال 9 شهور اللي عندنا هنايا. كيبقاو لينا لي كونط ديالهم نشوفو مع كونستاتي دافونس دائما 34 91. عندنا اللوكاسيون ايشاج لوكاتيف اللي هي 61 31. هاهي مزيان سالينا فهمين. بقات لينا ان سول اوبيراسيون اللي غادي نكملو بها، عطاونا بريم داسورونس انويل. اش كنعرفو حنا اخوان على لاسورونس؟ نعرفو نكمل لاسورونس قالك عندنا بريم انويل، يعني انويل عام ديال اش ديال لاسورونس. لا دات اللي غادي تبدا فيه هو لو 1 4 2013 وغادي تسالي لاسورونس في لي 31 3 2014 بيي لو 1 4 2013. يعني الاخوان لاحظتوا معايا لاسورونس مثلا عندنا واحد فواتير ولا عندنا واحد الموطور، الا خلصنا ليه في هاد اللحظه اللي فيها حنا داويين دابا خلصنا لاسورونس مده عام، امتى غتسالي في 1 بلس 1 يعني العام الجاي بحال اليوم. يعني غادي نخلصون في هاد العام اللي فيه حنايا وغنخلصون في العام الجاي يعني 1 بلس 1، يعني غنسبقوا لهم فلوس ديال العام الجاي. يعني هذاك التسبيق اللي غادي نعطيوهم بالنسبه لينا افونت، ولكن خاصني نحدد انا واش اللي خلصتو ولا انا اللي خديت فلوس. قالك بي يعني بالنسبه ليا شارج كونستاتي دافون. يعني غنحطو هنايا في لي زيكريسور، يعني هنا ساهل. هنا غادي نجي غادي نحطو شارج كونستاتي هيا دافونس، يعني تسبيق ديال ديال واحد بريم داسيرونس. هاي ديال واحد لاسيرونس، تسبيق ديال لاسيرونس. لي كون يعني هادي 34 91 ولاسيرونس 61 34. دابا اش يبقى خاصنا الاخوان؟ خاصنا لي فالور حتى هو بحالو بحال شكل اللوي، حتى هو عنده واحد ليكزارسيس لا دات امتى غادي يبدا وامتى غادي يسالي هاد لاسيرونس. امتى غادي يبدا عندنا هاد لاسيرونس؟ غتبدا في لو 1 4 2013، يعني لو 1 4 2013. وامتى غادي يسالي عندنا هاد لاسيرونس؟ غتسالي في لو 31 3 2014. هاهي نتاكدوا منها الاخوان، هاهي غتسالي لنا مازال. حنا العام اللي خدامين فيه هو 2013 والعام اللي غنسبقوا ليهم هو 2014. المونطون بشحال غادي نخلصو؟ ب 39,000. هاد لاسيرونس تخلصت هنا في بداية العام تخلصت 39,000. دابا خاصنا نعرفو من هنا لهنا كاين عندنا 12 شهر. يعني كيفاش غنحسبو؟ غنجيو ناخدو لا فالور دائما بشحال خلصنا هي 36 على 12. علاش؟ لحقاش قالوا لينا انويل يعني مدة عام نضربوها فوا شحال من شهر غادي نسبقوا لهم؟ غنسبقوا لهم 3 شهور، 3 موا ديال ديال 2014 ديال العام الجاي 3 هنايا. يعني الا حسبناها غتخرج لينا 9,000 وهنا غتخرج لينا 9,000. يعني هنا الاخوان لاحظتوا معايا حطينا جميع الحالات اللي قدروا يكونوا فيهم شارج كونستاتي دافونس. يعني عندنا هاد الربعه اللي قدروا يتحطوا في ليكزام. يعني هادي ليكزارسيس في الكا ديال الشارج كونستاتي دافونس. بون حتى هنا كملنا، نشوفوا في الفيديو بروشين
نكمل ديال ليكزارسيس ديالنا. اي ميرسي.